السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كنتمنى الكل يكون لاباس. غيبت عليكم شوية. المهم انا باقي ما عنديش مشاهدين لان القناة خاوية، فيها واحد ممكن شي 3 4 الفيديوهات. كنت باقا ما قررتش شنو هما بالضبط المواضيع اللي غنهضر عليهم، ولكن دابا صافي قررت بان المواضيع غتكون على المقارنة ما بين الحياة في أمريكا والحياة هنا في المغرب إن شاء الله. هذا غير فيديو مقدمة للمسائل اللي غادي نتكلموا عليها مستقبلا. غادي يكون مقارنات ما بين العيش في المغرب والعيش في أمريكا بالنسبة للحياة الاجتماعية، التقاليد، الأعراف، الحياة الاقتصادية، التعليم، الصحة، مقارنة مع أمريكا. ومن بعد غندوزو المقارنات اللي غتكون ما بين الولايات الأمريكية، كل ولاية غادي نعطيها وقت ديالها، غنهضروا على كل ولاية بوحدها، مثلا الحياة في داك الولاية كيفاش عاملة، شنو المميزات ديالها، الاقتصاد ديالها كيفاش عامل، واش مزيانة يسكن فيها واحد باش يقرا، ولا يسكن فيها الواحد باش اللي عنده أسرة عائلة باغي يربيها، يسكن فيها واحد مثلا مشى عنده poste مزيان بزاف، ولا واحد مشى بالقرعة مثلا يلا يقلب على راسو، مسائل بحال هكا. أنا قلت غندير هاد القناة على ود غيكون فيها إفادة للناس اللي مقبلين على الحياة في أمريكا. هذا أول شيء وأهم شيء، لأن الواحد كيمشي لتما ما كيكونش عارف منين غيبدا، وكيبدا يسول غير الناس هنا وهنا وهنا. بعض المرات الناس ما كيعطيوش معلومات صحيحة، ممكن عدم الخبرة، ممكن ما فاهمش هو بالضبط كيفاش كتمشي الأمور، هذا ال système، النظام تما في أمريكا كيفاش عامل، القوانين كيفاش عاملة. Alors الواحد كيقدر يوقع في أخطاء اللي ممكن يتجنبها إلا عنده المعلومة الصحيحة. غنهضروا شوية حتى على التعليم في العالي في الجامعات وما بعد الجامعة، أو حتى التعليم من الابتدائي، الإعدادي، الثانوي، بالنسبة للناس اللي كيمشيو عندهم وليدات، بالنسبة للناس اللي كيمشيو باش يقراو، بالنسبة عدد من المسائل غادي نتطرقوا لها. غنتطرقوا للمستوى المعيشي ديال كل ولاية، أشياء عامة اللي كتخص كاع الولايات، مثلا كيفاش تطلع ورقة معينة، كيفاش تصوب ال permis تما، اشنو خاص، كيفاش دوز الجنسية باش تاخذ الجنسية الأمريكية. المهم عدد من المواضيع، غنبداو بشوية بشوية، وداك الساعات ان شاء الله تكون قناة كتفيد، كتستافدوا منها وكتاخذوا منها معلومات. غادي نكون كناخذ اقتراحات ديال المواضيع اللي ممكن نهضروا عليها ونجاوبوا عليها على حسب التعليقات اللي غادي تجي وعلى حسب المشاركات اللي غادي تجي. ممكن نبداو نديرو live، ناخذوا مكالمات بحال هاد المسائل. يلا ان شاء الله يوفقنا ربي لما فيه الخير وبما فيه الافادة والاستفادة للجميع. كنتمنى لكم نهار مبروك، نهار مسعود، نهار زوين بحالكم، والى اللقاء.